الله معكم أحبائي. آخر التطورات بين إيران والولايات المتحدة الأمريكية في الشرق الأوسط، الأمور تتوسع وتتزايد العمليات تجاه بعضهما البعض. في قبرص كان هناك محاولات مكثفة لاستهداف القاعدة البريطانية أكروتيري مرة أخرى، فكان هناك التصدي من الطائرات البريطانية الموجودة في المنطقة في محاولة لاعتراض أي مسيرات أو أي صواريخ تأتي إلى القاعدة. أما على صعيد العمليات في اتجاهات لبنان، كانت الضربات قد توسعت لتشمل عشرات القرى والبلدات. بعض الضربات التي كانت قد حصلت في وقت سابق أيضا لم تكتفي فقط بالضرب باتجاه الجنوب، بل كان ضربات في الضاحية الجنوبية ضربة واحدة، مع ضربات في منطقة البقاع. أما إلى الجنوب أكثر، فكانت الضربات قد استهدفت عددا من المواقع، تحديدا في منطقة النقب، حيث كان الحديث عن استهداف للقواعد الإسرائيلية، مع ضربات أخرى كان قد أعلن عنها الحرس الثوري الإيراني أنها قد طالت مقر إقامة نتنياهو وقائد القوات الجوية، إضافة إلى أهداف أخرى. أما فيما يتعلق أكثر بنحو الخليج والعراق، فكانت الكويت قد أعلنت أنه كان هناك طائرات أمريكية قد سقطت، ثم لاحق أعلن الأمريكيون أنه 3 طائرات حربية أمريكية قد سقطت في المنطقة. أما باتجاه العراق كانت الضربات مكثفة جدا، والضربات طالت قاعدة الحرير والقنصلية الأمريكية في إربيل بشكل مكثف، إلى أنه كان هناك دعوات للأمريكيين كي لا يزوروا السفارة الأمريكية في قبرص، نفس الدعوات باتجاه الكويت، حيث كان هناك ضربات باتجاه قد طالت السفارة أيضا، وليس فقط القواعد الأمريكية في المنطقة هنا. أما فيما يتعلق باتجاه قطر والبحرين والإمارات، فكان هناك ضربات متواصلة باتجاه الإمارات. كان هناك حديث عن ضربات باتجاه مستودعات في منطقة أيكاد في أبو ظبي، ولكن تبين لاحقا السقوط لشظايا، مع ضربات متواصلة لم تهدأ ولم تتوقف، وكانت الدفاعات الجوية تواصل التصدي قدر الإمكان. أما في اتجاه البحرين كانت الضربات أيضا قد مجددا استهدفت مقرات الأسطول الأمريكي والقواعد الأخرى الموجودة في البلاد، في محاولة للضغط قدر الإمكان وإخراج القواعد الأمريكية عن الخدمة كليا. في قطر أيضا كانت ضربات متكررة استهدفت المنطقة، ولكن الدفاعات الجوية كانت تتصدى. أيضا فيما يتعلق بالضربات على قطر، كان هناك إعلان من قبل قطر نفسها أنه جرى استهداف بعض المحطات والبنية التحتية الموجودة في البلاد. طبعا إضافة إلى كل ذلك، كان هناك إعلان عن حريق في رأس التنورة في السعودية جراء مسيرة إيرانية كانت قد سقطت في المنطقة هنا. أيضا فيما يتعلق بالعمليات، كانت القوات المقاولة الإيرانية قد أعلنت عن استهداف عدد من السفن في البحر، نحو 4 سفن جرى استهدافها في مناطق متفرقة مقابل سواحل عدد من دول الخليج. الآن نصل إلى الضربات التي كانت قد طالت إيران. كانت ضربات مركزة ومكثفة بشكل كبير قد طالت منطقة سنندج في المنطقة هنا، تركيز كبير أيضا باتجاه كرمنشاه. في منطقة خورمباد كان هناك إسقاط لطائرة هيرمس أيضا باتجاه أبدان. هناك أمر لافت، هذه الضربات ربما يتم من خلالها اعتبار أنها الأقرب للعمليات باتجاه العراق، أي يتم من خلالها استهداف إربيل. إضافة إلى كل ذلك، ربما يتم اعتبار أنه يجب إبعادهم قدر الإمكان كي تضطر إيران إلى استخدام صواريخ ذات مدى أبعد، لأنه كما تلاحظون إيران حاليا تقوم باستخدام صواريخ أغلبها قصيرة المدى، لديها مخزون كاف منها في المنطقة لتطال الأهداف القريبة كما يعتبرون، وبالتالي يحاولون يعني قدر الإمكان إبعاد إيران عن القواعد في المنطقة. الضربات أيضا كانت قد طالت أصفهان والمنطقة الموجودة هنا في طهران ومحيطها وتبريز في الشمال، إضافة إلى ضربات في منطقة يزد وغيرها، في مهر أباد، بندر عباس وأبو شهر وغيرها. وبالتالي نحن اليوم أمام موجة استهدافات كبيرة جدا تطال إيران من قبل القوات الأمريكية والإسرائيلية،
وليس فقط من جانب الأمريكي، بل هناك مشاركة مستمرة. وطبعا فيما يتعلق بالعمليات وغيرها، تتواصل في إيران محاولات أن يتم التعيين مكان الذين كانت قد إسرائيل اغتالتهم مع عمليات تتزامن كما قلنا في محاولة للضغط أكثر، رفض التفاوض، الإصرار أن الأمور باتت إلى الأمام ولا يوجد رجعة إلى الوراء أو عودة إلى الوراء. إضافة إلى كل ذلك أحبائي، اليوم نحن أمام مشهد من يستطيع الصمود حتى النهاية. هل يعني يكون قول، هل القوات الأمريكية قادرة على الصمود بوجه هذه الضربات الصاروخية والمسيرات؟ هل إيران قادرة على الاستمرار بإطلاق الصواريخ والمسيرات؟ هذه أسئلة مفتوحة والوقت وحده من سيجيب حولها. أمر آخر أحبائي إيران، لكن الأمر الأهم هو أنه جرى الحديث عن سيطرة جوية على المجال الإيراني، وهو يعني من قبل الأمريكيين، وهو مثل ما نشهده أن عمليات إطلاق لا تزال مستمرة، وبالتالي ربما لديهم إمكانية الدخول إلى الأجواء الإيرانية، ولكن سيطرة فعلية حتى اللحظة على ما يبدو الإيرانيون مستمرين بإطلاق الصواريخ. إذا أحبائي، هذا كان كل شيء. أي جديد سوافيكم به لاحقا. تأكدوا من الانضمام للقناة، مشاركة الفيديوهات، وشكرا لوقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.